السلام عليكم. اليوم إن شاء الله راح نشتغل بيت للطفل مولود. راح نحتاج خيط بيبي، أنا استعملت الأليس، وعلامات، إبرة مقاس 3.5 وإبرة مقاس 4، إبرة تنظيف، زراير من 5 إلى 6. ونبتدي بسم الله. الإبرة مقاس 3.5، راح أسوي حلقة الأول، بالشكل هذا، وبعدها راح أشتغل 61 سلسلة. أسحب الخيط وأطلعه من الحلقة اللي على الإبرة بهذه الطريقة. اشتغلت 61 سلسلة. الحين في السلسلة الرابعة من الإبرة راح أشتغل عمود، ألف الخيط وأدخل في السلسلة، أسحب خيط، ألف على الإبرة، أسحب من 2، ألف وأسحب من 2 ثاني. راح أشتغل 8 عواميد، مجموعهم 8 عواميد. هذا 1، 2، 3، اشتغلت 8. وفي السلسلة اللي وراهم راح اشتغل 3 عواميد في نفس السلسلة، 1، 2، 3. راح احط علامة في ثاني عمود اللي هو اشتغلناه في الزاوية، لأن هذا هو اللي راح اشتغل فيه التزايد كل مرة. راح اشتغل 9 عواميد في كل غرزة عمود، 1، 2، اشتغلت 9 عواميد ثانيين. وبعد في الغرزة اللي وراهم راح اشتغل 3 للزاوية الثانية، وراح احط علامة في ثاني واحدة منهم اللي هي غرزة الزاوية اللي اشتغل دائما فيها التزايد. يعني انا سويت الحين تقسيمة للصدر، الجزء الشمال والكتف، والحين راح اشتغل للظهر 19 عمود.
اشتغلت 19 عمود. في اللي وراه أيضا راح اشتغل 3 عواميد عشان نسوي واحد، اثنين، وهذه الثالثة، ونحط علامة في ثاني وحدة. راح اشتغل 9 عواميد للكتف الثاني، وهذه التاسعة، 9 غرزة. وراح اشتغل 3 عواميد في الغرزة اللي وراها، أيضا راح أحط علامة في الغرزة الثانية اللي هي راح تكون مكان التزايد في كل دور. وراح أكمل أشتغل 9 عواميد لآخر الدور. خلص الدور. هذه التقسيمة 9 وزاوية، 3 عواميد في الزاوية، أيضا 9 و3 عواميد في الزاوية، 19 و3 عواميد في الزاوية، 9 و9. الأمام من الناحيتين والكتفين والخلف. راح ارتفع سلسلتين ما أعدهم غير معدودين في نفس المكان. راح اشتغل عمود، راح اكمل عواميد لحد الغرزة اللي فيها العلامة، راح اشتغل فيها 3 عواميد. وصلت للعلامة، راح اشتغل 3 عواميد، 1 2. راح ارجع العلامة في الغرزة الثانية اللي هي غرزة التزايد في كل سطر، تكون اللي بالنص في الزاوية. وهذه الثالثة. أكرر أشتغل عواميد، ولما أوصل الغرزة اللي فيها العلامة أشتغل فيها 3 عواميد وأحط العلامة في الغرزة الثانية منهم. وصلنا للزاوية الثانية، يعني راح أشتغل فيها 3، 1 2 والعلامة ترجع في ثاني غرزة. وأكرر لنهاية الدور. خلصت السطر الثاني. راح أكرر السطر الثاني هذا 4 مرات بعد، يعني راح نشتغل المجموع الكلي 6 سطور، وراح ألقاكم في نهاية السطر السادس. خلصت ال6 سطور أو أدوار. اشتغلت تزايد في الزوايا ومعلمة الزوايا مثل ما انتم شايفين. الحين السطر السابع راح اشتغل بنفس الطريقة، مع الفرق اني راح اشتغل في الزاوية 5 عواميد بدل 3. ارتفع سلسلتين ما احسبهم غرزة، واشتغل في نفس المكان عمود، اكمل عواميد لحد الزاوية،
وهذه غرزة الزاوية راح اشتغل فيها 5 1 2 3 ارجع العلامة لان هذه الغرزة اللي بالنص 4 5 راح اشتغل السطر كله بنفس الطريقة، عمود في كل عمود، وفي الزاوية راح اشتغل 5 عواميد واحط العلامة في العمود اللي بالنص. خلصنا السطر السابع اللي زودنا فيه في الزاوية 5 غرز بدال 3. راح اشتغل في السطر الثامن علشان احدد الفتحات. راح نشوف شلون. ارتفع سلسلتين ما تنحسب غرزة واشتغل في نفس المكان عمود. راح اشتغل عواميد لحد ما اوصل لاول زاوية. وصلت للزاوية، في غرزة الزاوية راح اشتغل عمودين وراح اترك الغرز هذه كلها وراح اشتغل عمودين في الزاوية الثانية. هذه غرزة الزاوية راح اشتغل ايضا عمودين. شيل العلامة مو محتاجتها. وراح اشتغل عواميد لحد الزاوية الثانية. وصلت للزاوية الثانية راح اكرر، راح اشتغل عمودين 1 2 وراح اترك كل الغرز هذه. وفي الزاوية الثانية راح اشتغل ايضا عمودين. وراح اشتغل الحين في كل غرزة عمود لحد الآخر. وصلت آخر السطر، راح أغير إلى الإبرة الأكبر إلى 4 ملي. عشان تعطي وسع شوية. 2 ألف 2 ما أعتبرهم غرزة. في نفس المكان راح أشتغل عمود. راح أترك غرزة وفي اللي وراها راح أشتغل عمود وبعدين أرجع أشتغل في نفس الغرزة، يعني عكسهم. أترك واحدة وفي الثانية أشتغل عمود وبعدين أرجع أشتغل في الغرزة اللي تركتها. أترك غرزة وفي اللي وراها أشتغل عمود بعدين أرجع أشتغل في الغرزة اللي تركتها. أكرر بنفس الطريقة للآخر. آخر سطر راح أشتغل عمود، العمود الأخير. أرتفع سلسلتين وألف. هذا اللي هو وجه الشغل الأمام راح يكون، وهذا ظهر الشغل. إذا تحبون تعلمونهم على راحتكم. راح أشتغل عمود
في نفس الغرزة، وعمود في كل غرزة لحد آخر سطر. وراح أكرر السطرين اللي هي الغرز المتعاكسة وسطر عواميد إلى ما راح أوصل الطول المطلوب. راح يكون الطول من الكتف لآخر الشغل حوالي 20 بوصة. اشتغل طول حوالي 50 سنتي أو 20 بوصة للذيل أو للآخر. والحين راح بس انتبه ان انتهي بسطر عواميد، يعني مو مشكلة لو زدت سطر عشان اشتغل سطر عواميد. راح انهي الشغل هني وراح ابتدي اشتغل في القبعة. هذه الجهة اللي علمتها على اساس انها جهة صحيحة. طبعا تقدرون تعلمون اي جهة تبونها، هذه او الثانية. الفكرة ان لما يشتغل القبعة تطلع بنفس يعني الشكل، اتجاه الغرز المتعاكسة يكون بنفس الطريقة. راح اشتغل في الحلقات المتروكة من سلاسل البداية، اوصل الخيط واشتغل سلسلتين مو معدودين، واشتغل في نفس الغرزة، غرزة عمود، واكمل نفس الطريقة في الحلقة اللي ما اشتغلت فيها. خلينا نقرب. الحلقة اللي ما اشتغلت فيها من سلاسل البداية هي اللي اشتغل فيها، واكمل السطر بهالطريقة. وصلت للآخر وراح اشتغل تناقص في آخر 2، نقص واحدة بالشكل هذا. راح ارتفع سلسلتين ما أعدهم مثل ما تعودنا، واشتغل في نفس المكان غرزة عمود. بعدين راح اترك غرزة واشتغل في اللي وراها عمود، وارجع اشتغل في الغرزة اللي تركتها. يعني راح اكرر السطرين، سطر عواميد وسطر الغرز المتعاكسة لحد ما اوصل حوالي 21 سنتي او 8 بوصة. وصلت القبعة الى الطول اللي ابيه. هذه 8 21. دائما انتهي بسطر عواميد، اقطع الخيط قطعة بطول كفاية واحطها على إبرة تنظيف. اطبقها بالنص بالشكل هذا، وبإبرة تنظيف نقفل الناحيتين مع بعض. لحد الآخر. ألقاكم لما نبدأ نشتغل في الأكمام.
خلصنا خياطة القبعة، نعدلها الطرف الثاني. ونبدأ بشغل الأكمام. أرجع للإبرة 3.5، راح أوصل الخيط في المنطقة هذه اللي هي بين الغرزتين، وأشتغل 3 سلاسل، 1 2 3، وراح أشتغل عمود في جنب العمود هذا، وعمود في قاعدته. شوف اشتغلت العمود في الجنب هني، وعمود في القاعدة بالشكل هذا. هذه قاعدة العمود. وبعدها راح اشتغل عمود في كل عمود، حوالين الداير. نلقاكم على آخر السطر. وصلت للآخر، راح اشتغل عمود في قاعدة العمود. شوف عمود في قاعدة العمود، وعمود في جنب العمود، وراح أوصل بغرزة منزلقة أو ملاصقة في 3 سلسلة بالشكل هذا. راح ارتفع 3 سلاسل، ألف في الشغل، وراح اشتغل سطر الغرز المتعاكسة، بالشكل هذا. وصلت لآخر السطر، راح أشبك أيضا غرزة منزلقة، وارتفع 3 سلاسل، ألف الشغل وأشتغل سطر عواميد، وأكرر السطرين هذول لحد ما أوصل للطول المطلوب. وصلت القياس المطلوب أو الطول المطلوب، اللي هو تقريبا 6 بوصات أو 16 سنتي. راح أشتغل الدور الأخير، راح أرتفع سلسلة، وما راح ألف الشغل هالمرة، راح أكمل أشتغل غرز حشو داير الشغل كله أو المنطقة كلها.
وهذه آخر غرزة أشبكها غرزة منزلقة في أول غرزة اشتغلتها، وأقطع الخيط بهذا الشكل. راح أشتغل الصوب الثاني بنفس الطريقة. بعد ما خلصت أروح على الحافة اللي تحت وأشبك الخيط راح أسوي سلسلة وغرزة حشو في نفس الغرزة. راح أشتغل غرز حشو على الداير من تحت، وهذه آخر غرزة راح أشتغل فيها ثلاث غرز حشو، 1 2 3. في الغرز المزدوجة راح أشتغل غرزة حشو في جنب العمود وغرزة حشو في قاعدة العمود، غرزة في جنب العمود وغرزة في قاعدة العمود. أشتغل الداير كله، الجنب والقبعة لحد الناحية الثانية. وصلت آخر غرزة اللي هي غرزة الزاوية، راح أشتغل فيها غرزتين حشو. راح أشبك في أول غرزة بمنزلقة، ثاني غرزة وأشبك بغرزة منزلقة. كنت خلصت دورين في شغل الحافة. الحين أحدد أماكن الزراير وين أحبها تكون. أحدد مسافات اللي أحب يكون الزراير عليها. حددت الأماكن بالطريقة هذه. في المكان اللي أحدده راح أحط علامة كده. في الجهة اللي أحب تكون العراوي فيها أو فتحات الزراير.
حددت المسافات تقريبي بالأول، وبعدين حاولت أضبط عدد الغرز بينهم أساسنا تكون مسافات متساوية. راح أكمل الشغل غرز حشو أيضا على الداير لحد ما أوصل المكان اللي حددته علشان الزرار. راح أوريكم شلون راح نسوي الفتحة. وصلت لحد العلامة، هذه هي العلامة. راح أشتغل سلسلتين وفوت غرزة قبل العلامة وغرزة العلامة، وفي اللي بعدها أشتغل غرزة حشو. يعني راح أوقف مرة ثانية أوريكم. راح أوقف قبل العلامة بغرزة، قبل العلامة بغرزة، وهذا الغرزة اللي قبل العلامة وهذا غرزة العلامة. أشتغل سلسلتين أفوت الغرزة اللي ما اشتغلتها وغرزة العلامة، وأشتغل غرزة حشو في الغرزة اللي وراها، وأكمل بنفس الطريقة. اشتغل سلسلتين، هذه الغرزة اللي قبل العلامة وهذه غرزة العلامة أفوتهم وأشتغل في الغرزة اللي وراها غرزة حشو. لأن هذه فتحة الزرار، وأكمل بنفس الطريقة لحد ما أخلص الفتحات كلها، وأكمل غرز حشو على الداير. وهذا آخر الدور الثالث. راح أشتغل بعد 2 حشو في آخر غرزة، أشبك، أرتفع سلسلة. راح أكمل السطر الرابع هذا اللي حوالين الداير بعد غرز حشو. راح أشتغل غرز حشو على الداير أيضا لحد ما أوصل لفتحات الزراير اللي سويتها. راح أشتغل في كل فراغ غرزتين حشو. هذا أنا وصلت عند فراغ سلسلتين اللي هو مكان الزرار. راح أشتغل في غرزتين حشو. وصلت عند فراغ السلسلتين، راح أشتغل فيه غرزتين حشو، وراح أكمل غرز حشو. كل ما ألقى السلسلتين راح أشتغل فيهم أيضا غرزتين حشو. وصلت للآخر، هذه آخر غرزتين حشو. راح أشبك الشغل وأقطع الخيط، أقطع طول كافي
راح اقلب الشغل. وراح احط بالشكل هذا المرد، بالشكل هذا، يعني 2 فوق بعض، واخيط الجزء هذا بهذا الشكل. بهذا الشكل. هذا المرد على بعضه. بعدها راح اثبت الجهتين في بعض عشان اسكر من تحت كله. هذا هو الشكل النهائي. ركبنا الزراير وقفلنا الجزء اللي تحت. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ونشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد.